السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم في فيديو جديد وصباح البحر عليكم بقى كلكم. احنا دلوقتي رايحين البيتش بقى هنشوفه مع بعض. أنا أول مرة أروح البيتش دلوقتي، طبعا في فندق هواي سيزار بالاس أكوا بارك في الغردقة. ده البيتش بتاعه زي ما احنا شايفين. هنا في ملاهي كده للأطفال، وفي ملاهي في كل مكان على فكرة. هنا في المنتجع في ملاهي في كل مكان، يعني عاملين كمان على البيتش اهو. هنروح بقى هنروح البحر بقى اللي دايما الأجانب بيفضلوا على فكرة القعدة على البيتش أكتر من البسين يعني. شوف بقى البحر بتاعهم عامل ازاي، وفي طبعا باراشوت وفي حاجات ألعاب مائية برضو في البحر. بنشوف كل الكلام ده، وشايفين الجمل ده بقى الناس بتحب تصور معاه. شايفين البحر وجماله. الساعة دلوقتي 5، حوالي الساعة 5 كده بعد الظهر بعد العصر. ده الجمل. لا بقى السباحة بعد المنطقة المحددة على مسؤوليتك الشخصية. محددين منطقة معينة اللي هناك دي محدش يتخطاها. هو البحر في اوله كله زلط كده، مش عارفة بقى من جوه عامل ازاي، يعني انا منزلتوش صراحة. وفي بنانا وفي اللي هو اللي هناك دي برضو. جميل قوي البحر، جميل، جو تاني خالص غير البسين والاكوا والحاجات دي. جميل، ريحة البحر كمان حلوة قوي. بصوا المكان حلو قوي. وبرده الميزه هنا في الفندق ان البحر مش بعيد خالص عن الاكوا ولا عن البسين، يعني بصوا الاكوا قريبه جدا جدا من البيتش. في فنادق احيانا بيكون الشاطئ او البحر بيبقى بعيد جدا جدا، والواحد يمشي له مسافات طويله قوي عشان يوصل له، لكن الصراحه هنا كل حاجه قريبه من بعضها، مفيش اي حاجه بعيده. حتى الغرف هناك اهي بتطل على كل حاجه موجوده في الفندق يعني. بس كده ودي كان الفيديو النهارده ان شاء الله. اتمنى بقى ان هو يعجبكم يعني، وما تنسوش بقى تدعموني باللايك والشير واشتراك في القناه اللي يشوف قناتي اول مره، وانتظروني ان شاء الله في فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لو عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وتعمل اشتراك للقناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديدنا.